لقد أخبرت بلوشا. عندما تأتي سأفتح الباب. والآن أخبرني، ماذا حدث لك؟ يا إلهي، كان هناك شخص ينتظر سيارة أجرة. توقفت، ظننت أنه راكب، لكنه كان غلباز خان. وهل رآك؟ الحمد لله، لا، لم يعرفني. وأنا مكاني آمن. لقد كنت خائفة اليوم. ماذا لو جاء إلمزي إلى هنا؟ سأتصل بك مجددا عندما أستطيع. حسنا، لا تقلقي، سنتحدث لاحقا. في أمان الله.